إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو. اليوم إن شاء الله سوف نرى كيفية تركيب غسالة أوتوماتيكية، ماكينة الصابون سيرا. سوف نقوم أولا بنزع هذه اللوالب، هكذا 4 لوالب. فهي يجب أن تنزع من هنا. يعني هاد اللوالب هادي كتركب ملي تكون غادي في جرحيل، كتعاود تركبهم ليها باش كتثبت الماكينة الصابون وكتحميها. وملي كتركبها في الدار لابد انك تحيدهم وتحتفظ بهم وكترجع الجليدات للاماكن ديالهم. اليوم سوف نرى كيف يمكننا ذلك. اذا نقوم بفك هذه اللوالب. هي ماكينة سيرا أتروا بليس. يعني آخر مكان وآخر مخرج في السيرة هي أتروا بريس. أنا قمت بفك هذه البراغي هكذا. قرب عازل عندنا باش صافي. إذا بعد ما حيدنا هاد الكروات هادو، كاين واحد الغليقات كتغلقوا بهم هاد البلايصات هادو باش ما يدخلش ليهم الغبرة وما يدخلش ليهم الحجر. كيديروا في هاد المكان هادو على الشكل هذا. قرب زوين زوين عنها. هادو الانسان نهار كيبغي تاني يتحول كيحيدهم وكيعاود يركب هاد الكروات. يحاول يجمع الكروات ديالو في شي ميكا بحال هكدا يحافظ عليهم. دابا دوزو باش نمونطيو تيو ديال الماء. نحتاجو هاد الروبيني هذا كيكونو عنده 2 تريوس، واحد كتبرونشا مع الماء منين جاي، وواحد كتبرونشا مع التيو ديال الماكينة. هذا الحصار. كنحتاجو الطيفلون كما كيعرفو الجميع.
التيفون كيمنع التسرب ديال الماء. كنديرو على الشكل هذا. كنديرو الشكل الآخر هكذا. كيجي على الشكل هذا هكا. كناخدو التيو ديالنا ديال الماكينة اللي هو على الشكل هذا، عند جهة الريوس هكذا. هذا الراس فيه الفلتر الداخل كيمشي باش يركب مع الروبيدان اللي غنركبوه اللي هو هذا، وهذا اللي ما فيش الفلتر كيركب في هذا المكان اللي في مكان الصابون اللي فيه الفلتر هو من الداخل، كيبان لكم فلتر ازرق كيصفي الماء. اذا على بركة الله نبداو التركاب ديالنا. كنجيو هنا كنفكو البوشون، البوشون نحلوه كذا طريقة سهلة. اللي ما بغاش يجي المعلم اللي بغا يبريكولي راسو في الدار. تحيد شوية الوسخ اللي يكون هنا باش ما يدوبش في الماكينة. كنجيبو الروبيني ديالنا كندورو على هاد الشكل هذا. الساروت لا كلامريت باش نزيو على خاطرنا. باش نقلبو الماء ديالنا واش كيسيل ولا لا. إذا كناخدو الاتجاه اللي فيه الفلتر هذا، اللي فيه الفلتر هو اللي كنركبو هنا.
نحيوها الماء. ناخذ شوية طيفلون. ناخذ اتجاه آخر. نطرقو الماء باش نتأكدو واش كاين شي تسرب. لا الحمد لله ما كاين حتى شي حاجه. ناخذ التيو ديالنا هذا ديال السورتي ديال الماء كيركب في هاد القوادس، هذا البرونشمون اللي كاين هنايا، هاد المكان هذا. سير نسينا نقيو داك شوية الماء اللي كان طار لنا، نقيو في الماكينة. نقي شوية المكان اللي خدمتي فيه بعدا. صافي الآن الماكينة هي جاهزة، جاهز. سيارة أطروات بليس آخر مكان، ماكينة الصابون في السيارة. تحياتي لكم، السلام عليكم ورحمة الله.